Alors, Salam alaikum, chers tous et toutes, l'ensemble des étudiants et étudiantes. Tout d'abord, Eid Mubarak Saïd, à vous toutes et tous. Inch'Allah Ta'ala, que ce soit une bonne fête, Inch'Allah Ta'ala, vers la prospérité, vers la réussite, Inch'Allah Ta'ala. Que ce soit dans le parcours académique que le parcours personnel. Donc, à de la vidéo, comme prévu, je vais donner quelques consignes, brièvement, Inch'Allah Ta'ala, parce que déjà dans cette circonstance, un grand nombre des étudiants et étudiantes ont de la soutenance du projet de fin d'études le parcours des études. Qui نزل la licence fondamentale professionnelle عندهم les jours de la soutenance là les entretiens oraux presque la même chose وكاين surtout les étudiants de l'ENCG parce que moi اللي عندي معاهم الكونتاكت بزاف sinon les écoles d'ingénieurs عندهم يكون عندهم لي سوتونس في هاد لي جور دونك هاد لا فيديو اللي غادي ندير سا سيبل تو الموند وغادي زعما غنهضر فيها على سكي كومان توت فيليير كونفوندو كو سو ديال لا فيليير اللي كنفهم فيها ولا حتى الناس دي فيليير سيونتيفيك ولا ليتيرير الوغ جو في دوني هكايا واحد لانتروداكسيون جينيرال اون بروبو وداك الساعات الى كانوا دي كيستيون في شي حاجه هكايا في الكومونتير غنتفاعل معاهم نجاوب عليها ديريكتوم دونك لا سوتونس هو واحد العرض كتصايبوا ليتيديون على الموضوع اللي داروا اللي دوا عليه تو طون ديال داك لو سيمستر اللي دوا عليه في داك لو رابور سوا في لو رابور دو ستاج ولا في لو ميموار سيلون لو كا وكيدير لي واحد الخلاصه ديالو معنى داك لو طرافاي كامل اللي دارو ضرب عليه تماره كيلخصو وكيدافع عليه سوتونون سي سوتونير كتدافع على واحد الامر ما كتعرضو كتدافع عليه دونك هو خلاصه ديال دوك الترافاي اللي دار ليتيديونت في الباركور ديالو في بليطو في داك لو سيمستر كيلخصو وكيعرضو دونك هنايا كتصايبوا واحد لو باوربوينت فيشي باوربوينت في اهم النقاط اللي درتو في لو بروجي ديالكم وكتعرضوا هذيك النقاط وكيكون واحد جوري فيه لونكادرون ديالك كيكون مع الجوري وكيكونوا دي سوفراغون تيكون مع واحد جوج هكا ولا ثلاثه ولا واحد على حساب لوكا كدير العرض ديالك وملي كتسالي العرض ديالك كيعطيك ملاحظات واسئله وكتفاعل معاها بحال هكا كدوز غير اول نقطه الله يجازيكم بخير هو ان الحاجه ما عطيوهاش اكثر ما كتستحق سوتونس واحد العرض عادي اكسبوزي عاديه كيدوزها ليتيديون كيساليها وكيعطيو دي ريمارك وصافي نبينا عليه السلام وكياخذ ليتيديون كيحتفل مع راسو كياخذ لو تيتر ديال الماستر ولا ديال لا ليسونس دونك ما نعطيوهاش اكثر ما كتستحق حيت كاينين شي وحدين دووا معايا في بريفي قالوا لي ديرهم مخلوعين وداكشي البانيك كدا عندهم مشكل الله يجزيكم بخير سي با لا بين دو سو ستريسي ومزيان هنا نفتح هاد القوس هذا ندوي عليه شويه اللي عنده مشكل مع ستريس امون افي زعما في رايي اول حاجه هو في المساله القضيه ديال الايمانيه مهمه بزاف هو ان الانسان يتوكل على الله سبحانه وتعالى ويصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بزاف باش يحيد داك لو ستريس اون فان كونت الله سبحانه وتعالى هو مول كل شيء معنى هذاك اللي غنعرض قدامه حتى هو راه بشر بحالو بحالي دونك المساله الثانيه هو قضيه الابتسامه صراحه مهمه بزاف يبدا داكشي واحد يدوزها بالضحك كما تنقولوا من الاول ابتسم سلم عليهم باليد نصافى عليكم بخير هذا وبدات القضيه ضحك نسميه غوبش هذيك الغوبيشه كتزيد ستريسي دونك الابتسامه مهمه بزاف انك تحيد له ستريس ابتسموا راه ستريس غادي تحيد ضحكوا دايوغ انا جي باسي با مال دونتروتيان واحد لونتروتيان دوزتو بالضحك داز احسن اونتروتيان كاع بديتو بالابتسامه بدينا بالضحك واحد الدقيقه الاولى كامل حس نضحكوا وبدينا صافي كترتاح قضيه الابتسامه كاع وصافي وغير كتبداو الدويه وراه كيمشي له ستريس غير كتبداو ان شاء الله راه كيمشي له ستريس دونك كما قلنا هاد لا سوتونس هادي واحد العرض تديروه باوربوينت هذاك لو فيشي باوربوينت بالنسبه فيه سكي فورم وفيه سكي فون نبدا بعدا ندوي على لا فورم ديالو بالنسبه لا فورم ديالو صراحه هي با دي نورم بالنسبه لو ميموار ولو رابور متفقين ان فيه دي نورم مثلا الخط اللي خصك تكتب به خص يكون تايمز نيو رومان ويكون بلا طاي الكاركتير بلا طاي سي جو مو رابيل بيان 12 ولا لينيومون يكون 1
يكون 1 سنتيم et demi. كاين واحد لونسومبل دي نورم خصهم تحترمو في لو رابور، في لو رابور ديال. ولكن في لا سوتونس زعما دوك لو باوربوينت لا سوتونس ما فيهش دي نورم. اش من خط نكتب، اش من طاي ندير، اش من ستيل ندير، ما كاينش. كل واحد يدير داكشي اللي يناسبو، هي باسكو با دو نورم. غير المهم ان المهم كاين شي مجموعه الامور ان يكون لاباج دو كارتر كدير فيها اللوغو الفوق ديال الجامعه واللوغو ديال لانستيتو اللي انت فيه، وكدير الموضوع ديالو وشكون لونكادرون ديالك، لاباج دو كارد الاولى. ومن وراها تدير لو بلان جينيرال، كدير لو بلان جينيرال اللي غدوي عليه. لو بلان كتكون فيه اون بتيت انتروداكسيون على الموضوع ديالك. من وراها كتانونسي لا بروبليماتيك، ومن ورا لا بروبليماتيك كتانونسي لو بلان، ومن ورا لو بلان كاين بارتي تيوريك كاين بارتي امبيريك. غير لا بارتي تيوريك في لا سوتونس ما تدوش عليها بزاف. علاش؟ لا بارتي تيوريك كلشي هذاك لو جوري عارف داكشي اللي غتقول، عارفو، وداكشي اللي غتقول كاين في الكتوبه، ولا بغا غيمشي يقرا عليه. بمعنى بارتي تيوريك ça va rien ajouter في la soutenance. انت tu n'es pas là pour se tenir des trucs théoriques اللي déjà كاينين في les ouvrages. Tu n'es pas là pour faire ça. انت tu es là pour soutenir la partie pratique اللي هي لابور ديالك انت بونطون داك لو رابور ستاج ديالك. دونك لا ولكن شنو ديروا في البارتي تيوريك؟ ديروا غير غابيل دي نوسيون، واحد لي مو كلي اللي عندكم في التيم ديالكم. مثلا انا غادي نهضر على لو رول دو كوميساريا او كونت دون لا بيرفورمانس دون شي حاجه هكايا. il y a un terme clé اللي هو الكوميساريا او كونت. ندير ان غابيل على لو كوميساريا، بتي غابيل شنو هو لوديت كاين ليغال وكاين الكونتراكتويال. الكوميساريا او كونت سي لوديت ليغال، ها شنو هو اكسيتيرا. تندوي عليه غابيدمون، كنعطيه ان ديابو ما نفوتوش في غابيل دي نوسيون تيوريك دغيا. ولكن البارتي براتيك هي اللي تاخذ لو ترافاي مزيان. دونك ملي كندير ان غابيل دي نوسيون تيوريك قلنا شنو كنديرو؟ قلنا تنديرو l'introduction générale, la problématique, le plan. On aura un rappel de notions théoriques, brièvement comme ça. On aura la partie pratique. Donc, avec la partie pratique, il y a la partie pratique, qui est un rapport de stage, une entreprise, qui est une enquête, quoi qu'il en soit. La partie pratique, dire la méthodologie adoptée, wesh, qualitative ou la quantitative. Oui, la qualitative ou la quantitative, je nomme les outils, les enquêtes, les entretiens directifs, les entretiens semi-directifs, questionnaires, donc les outils. Je connais que la méthodologie. Ou من بعد, la méthodologie, je présente la structure dans laquelle j'ai fait le stage, s'il s'agit de stage. Ok, en l'occurrence, je parle de l'entreprise, je la présente succinctement. كندوي عليها على وهنايا ماشي ضروري تدوي على لونتربريز. اما كانت شي اونتربريز معروفه مرجان ولا كوكاكولا ولا شي غندوي عليها، يا اما تكون شي اونتربريز صغيره كتقول لك ما تجبدهاش. دونك ما تجبدهاش، خلي اونتربريز اكس ولكن كومام دوي عليها. باسكو لا بريز دو كونيسونس هي اول حاجه خصني نعرف لونتربريز قبل ما ندوي عليها. اول حاجه هي لا بريز دو كونيسونس، عشان هذيك لا بروبليماتيك ديالي لا بريز دو كونيسونس دو لونتربريز كتحكمني هي في لورينتاسيون ديال لا بروبليماتيك. ميمكنش انا ندير واحد لو ترافاي دايرو في واحد لونتربريز وانا ديك لونتربريز ما عنديش عليها دي زانفورماسيون. دونك كنقدمها، ها هي لا طاي ديالها كي دايره، ها ليفيكتيف بيرسونيل ديالها كي داير، ها لو شيفر دافير وليفولوسيون ديالها كي دايره، ها لاكتيفيتي ديالها فاش كتخدم، فاش خدامه، وهادشي سوكسانتومون. دونك تندير لا بريز دو كونيسونس ديال لونتربريز. قلنا كندير لا ميثودولوجي، كندير لا بريز دو كونيسونس، وعاد كندير انا شنو هو لو بلان que j'ai proposé pour répondre à la problématique ديالي. مثلا quelqu'un qui parle de l'audit غيدوي على l'audit فيه واحد لو بروسيسوس. مثلا انا بغيت نجاوب على واحد لا بروبليماتيك في l'audit. لا بروميير ايتاب في ديك لو بروسيسوس هي لا بريز دو كونيسونس ديال لونتيتي اوديتي. كناخذ لا بريز دو كونيسونس ديال لاكتيفيتي ديالها ايتترا، لي ريسك ديالها ايتترا. وعاد كنتيستي من وراها لو كونترول انترن، كندير تيست كونترول انترن، عاد من وراها لو كونترول دي كونت، عاد من وراها كونترول دي كونت لي ريمارك لي فاي سولفي، عاد لي ريكومونداسيون. داكشي il y a واحد لا سويت لوجيك. دونك هنا في لا بارتي امبيريك زعما هنا عطيتها غير سبيل المثال لا الحصر، اي بروبليماتيك quoi qu'il en soit pour y répondre je propose un plan. Voilà le plan que j'ai proposé. Je commence par l'étape هادي من ورا هادي من ورا هادي et comme ça. مزيان. دونك صافي. ومني
في الاخر كنبين كومون اسكو جي ريبوندي على بروبليماتيك. دي مساله مهمه بمعنى باسكو à quoi sert le mémoire si on ne met pas en évidence la réponse à une problématique. Ça sert à rien. شنو هو الميموار؟ شنو هو الرابور في كل شيء؟ هو بروبليماتيك وسوليوشن، جوج الحوايج. ها الاشكاليه اللي كاينه اللي كتطرح والحل اللي انا لقيت. بمعنى الا كان انا كجوري الا ما كنتش غنفهم البروجي ديالك شنو الاشكاليه وشنو الحل، راه ما قدمتي والو. بمعنى en fin de compte je dois mettre en évidence comment est-ce que j'ai répondu à la problématique. soit مثلا à travers الميثودولوجي ديال مثلا hypothético déductive. c'est une démarche يعني كنحط hypothèse ملي كنطرح une problématique. كنحط واحد l'hypothèse. les hypothèses ce sont des réponses préalables à la problématique. كنحط l'hypothèse 1 3 1 2 3 هذا. en fin de compte à travers هذوك l'étude empirique ديالي كنبدا هذا جو مي اون كيستيون هذوك لي زيبوتيز. اما كنكونفيرميهم ولا كنكونترديزيهم. hypothèse 1 voilà c'est validé ou n'est pas validé. الثانيه الثالثه. دونك من داكشي كنبين فوالا comment est-ce que j'ai répondu à la problématique. donc selon زعما la méthodologie adoptée en fin de compte كنبين voilà comment est-ce que j'ai répondu à la problématique وكنعطي une conclusion. وهذيك لا كونكلوزيون كنفاتح فيها سواء على واحد لا بروبليماتيك اخرى اللي يقدر يجاوب عليها ان شيرشور اللي غيجي من بعد اللي انا وقفت فيها ولا غيقدر يجاوب عليها واحد اخر، سواء ان كريتيك مثلا اللي بانت لي انا في لو طرافاي ديالي في هذيك لونتربريز اللي درت فيها لو ستاج ولا كذا. المهم في لا كونكلوزيون كتكون جينيرالمون كوم سا. كنسالي في حدود واحد ربع ساعه ثلث ساعه كاع او ماكسيموم تنسالي وكنعطي الكلمه للجوري فين يلاحظوا. اللي كنعطي الكلمه للجوري اللي نكون مأكد منه هو ان ضروري يلاحظوا. الله يجعله يكون ان طرافاي بارفي، تكون في ضروري من الجوري انه يلاحظ لك. اوكي كاين يا اما اللي غيكون فاهم في لي فون وغيبدا يناقش معاك في لي فون. هنايا خص ليتيديون يكون فاهم مزيان داكشي علاش خدم باش يقدر يجاوب، حيت انا غادي يسولك في لي فون البروف كيفهم في الفون. انت تويا بروفي فينونسي، البروف الى فينونسي و اكسبيريمونتي في لا فينونس غادي يسولك في يدي كروزي معاك في ديك لا بروبليماتيك ديالك. هنا تو دوا اتر كابابل. هنايا سكي كونت هو مدى لا كومبريونسيون ديالك ديك لو سوجي ديالك واش فاهمو مزيان ولا مزيان. شي مساله مهمه جدا. وكاين اللي في الجوري اللي ماشي في لا سبيسياليتي ديالك ما غيفهمش لا بروبليماتيك ديالك سكي نورمال، حيت هو ماشي في الدومين ديالك. انت تويا فينانس هو في ماركتينغ ولا حاجه كوم سا ماشي سبيسياليتي ديالك ما غيفهمش فيها. دونك هذا غيعطيك دي ريمارك جينيرالمون على لا فورم. وديك لي ريمارك على لا فورم هو جينيرالمون كوا كيلون سوا ليتيديون كيخصو يسمع. قال لك البروف في الجيري شي حاجه عندك هنايا مابقاش ليتيديون اونتر بارونتيز يتقابح كدا وهادي شي حاجه كاينه راه كاينه. عطاك اون ريمارك حضر راسك وسمع ديك لا ريمارك وتقبلها. الا كانت فريمون شي حاجه بان الجوري بانه راه مش شافهم واحد الزاويه اخرى اللي كتبان لك غلط، كسا تي برون انترفونسيون وكتوضح الامور. ولكن جينيرالمون في ريمارك الاحسن في اللحظه فين يكون الجوري دوي ليتيديون يسكت ويسمع وداكشي. وغير بوغ اتيتر دانفورماسيون سكي كونت سي با هاد لي ريمارك هادو، سي با لي ريمارك ديال سكي كونت هو لو طرافاي ديالك. حيت هما الجوري قبل يعيط لك كياخذ واحد الوقت كيقرا لو طرافاي ديالك مزيان كي نوطي وداكشي عاد في الاخر عاد باش دونك هو كيكون خدا واحد لو طون باش انه يقرا لو طرافاي ديالك. دونك هذوك لي ريمارك اللي كيعطيك اونفان راه ما كي امباكتيوش سينيفيكاتيفمون لا نوت ديال ليتيديون. هادشي اللي كاين. دونك افون دو ان شاء الله تعالى افون دو بريزونتي هذوك لي طرافو ديالكم essayez de faire attention à la mise en page, la mise en forme de le travail, le rapport ديالكم. عاودوا قراو صحوا l'orthographe، صحوا les erreurs de grammaire، صحوا دوك لي غرافيك. بعض المرات راه داكشي كيجي حتى الاخر وكيترون. كتكون كتصايب واحد دوكيمون وورد فيه داكشي مزيان كيجي حتى الاخر تزيد تنقص على سطر كيترونوا لك لي غرافيك. دونك ردوا داكشي البال مزيان ومنين تسالي ان شاء الله تعالى كونفيرتيو للبي دي اف باش يتفيكس داكشي ما يبقاش. وصيفطوا لا فيرسيون بي دي اف للبروف ديالكم. لا سوتونس عطيوها الوقت، وجدوا لي باوربوينت ديالكم مزيان. الزواقه مون افي سي با لا بين. انا بيرسونيلمون درتو بيض وكحل بلون نوار داكشي ديال السبعينات ما عطاوني حتى شي ملاحظه عليه. سيتي نورمال ما بغيتش نبقى نكثر في لي زيفي. اللي بغا يدير لي زيفي مون افي زعما سي با لا بين اللي عنده الوقت كافي الله يسهل عليه
اللي عنده الوقت داكشي على قد الحال، بلا ما يضيع الوقت بزاف يبقى يقاد في داك الديابو وداكشي بزاف. مزيان يتقاد ما يكونش غير اكزاجيري عاوتاني بزاف اكثر من القياس. قراو داك لو ديابو مزيان. اللي عنده مشكل ديال انه كيتستريسا وكيهربوا لي زانفورماسيون يتريني عليه في الدار، ما فيها باس. ينوض يدير سيمولاسيون، يحط المخاد. هادي تنديرهاش انا، كاين اللي كيديرها، انا تنجي حتى تما ديال الله اللي جاب الله تنقولها تما. كاين اللي كيدير القضيه عنده المشكل ديال انه خصو يحفظ داكشي اللي غايقولو داكشي. دير هاد القضيه، دير سيمولاسيون في الدار، داكشي غيعاودو في الدار، غيبدا يتدرب عليه يحفظو باش حتى الا في القيسم هرب لي لو فيل وش حاجه يكون. ملي كيكون واحد حافظ لو ريسك ديال انه يهرب لي لو فيل تيكون موان الفي. معنا في الغالب ما يمشيش لي لو فيل ديال لي زانفورماسيون باسكو هو حفظ وخدا لو طون باش انه يحفظ داكشي. الشيء اللي كاين سا سباس زعما نورمال، سا سباس توجور اون ديسو دو سكون ايماجين. اوكي زعما سوتنون سا باس عادي، واحد ليكسبوزي عادي زعما. كيما قلت لكم سكي كونت هو مدى الميتريز ديالكم لو سوجي. لا ميتريز سوجي تري تري امبورطونت. جو بونس هادشي اللي كاين. الوغ الله يسر لكم، الله يوفقكم. الا كان شي كاستيون ان شاء الله راه نتفاعل معها. الا شي واحد عنده شي كاستيون هكا في هادشي هذا، ان شاء الله تعالى vers une bonne insertion professionnelle في le marché d'emploi. ونيت هنايا une petite parenthèse. une fois تساليو لا soutenance ديالكم، commencez à chercher le travail, à chercher l'emploi dès maintenant. mettez à jour le CV ديالكم، intégrez le CV le dernier stage اللي درتو، le stage de fin d'études. Le PFE تاهو intégrez-le dans le sujet. في la rubrique اللي غديرتو فيها stage. mettez à jour votre CV. ديروا un CV مزيان فيه يكون الستيل ديالو. هاد لي سيفي ديال دابا ما يكونش داك الستيل القديم ديال وورد. ديروا ان سيفي يكون ماركتينغ، ان سيفي اللي غيبيعك داكشي. سيفي الملونين كتصايبوا بفوتوشوب ديال دابا، في سيفي يكون هكا. وبداو تبوستيليو من دابا دي مانون. دخل ماروك جوب، دريم جوب بليطو، لينكدين سورتو. بداو اسيي سوليسيتي دي مانون لو ترافاي. لو بون سيناريو ان شاء الله تعالى اون فوا تساليو لا سوتونس تجي شي اوفر بحال هكا ديال الخدمه ولا ستاج بري امبوش كوم سا كتكون حسن. زعما ديك ليديا ديال ان ليتيديون يقول راه مازال الوقت ناخذ واحد 6 موا ديال نرتاح فيها ولا قاعد نقلب. مون افي سي با زين بون شوز. و لوبورتونيتي بعض المرات ما كتعاودش تطرح. تقدر تجيك اوبورتونيتي في الشهر 7 اونتربريز باغا ان بروفيل بحالك، ضيعتيها بقيتي تسنى واحد العام ولا عامين انت تجي ديك l'opportunité بحالها. Donc ne manquez pas. Dès maintenant, commencez à vous préparer pour le marché d'emploi. Mettez à jour vos CV, commencez à postuler. Alors, je tiens à remercier Amin Zohri pour son intervention. Merci beaucoup. C'est un ami intime. C'est de ma promotion. La soutenance d'Yali. Les remarques d'Yalo aussi sont pertinentes. Quand on fait les commentaires. Donc, voilà. Alors غنقرا لي كيسيون رابيدمون افاك تقدر دير لنا شي لايف على اورينتاسيون فينانس ولا اوديت. الله يجزيك بخير. pourquoi pas ان شاء الله تعالى je prendrai ça en compte. Amine تقول les effets زواقات c'est à éviter complètement. Exactement, c'est ce que je disais tout à l'heure. Soyez professionnel, mettez en évidence le fond, le sujet, et la forme doit être très simple. C'est le même avis. الشيء اللي كنت قلت قبيله. Je sais pas s'il y a d'autres questions. Alors, سي مصلح عصام سوتنونس قدام معنا. عندنا سوتنونس نهار 22 شهر 7. الله يسر لكم، الله يوفقكم. Ça passera ان شاء الله تعالى bien. Mustafa Azouzi, selon votre expérience, est-ce que les établissements académiques posent la contrainte de nombre de pages pour le rapport de fin d'études pour le master? Y a-t-il des jurys? Critères nombre de pages. Oui. Chez nous à l'ENCG, quand on a des critères, des nombres de pages, si je me rappelle bien, entre 60 et 70. Ailleurs, c'est pas, mais souvent, ça sera comme ça. Qui compte un nombre de pages, alors, oui. Sinon, le magasin, c'est l'encadrant direct. Il n'a pas un nombre de pages précis à respecter. Ça fait dire les pages, il قال لك لونكادرون فوالا نومبر دو باج ريسبكتي. تقدر هو في الاول ما يقولهاش لك، تقدر تتسالي وتعطي الرابور ويقول لك علاش درتي. دونك من الاحسن باش تسدوا الباب من الاول واحد يطرح السؤال
Oui, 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 Soul. Monsieur l'Arbi Ifqer, un grand merci pour les efforts. Merci, merci à toi aussi, avec grand plaisir, Monsieur l'Arbi. شيماء رضا ميرسي بور لي زيفور ا توا اوسي. كاع اللي هذا سي حمزه هيجان الله يبارك فيك وشكرا لك بزاف. شكرا لكم كاملين الله يجازيكم بخير بور سي ميساج. دونك سي مصطفى منار s'il vous plaît un troisième année de licence شنو ندير واش gestion économie gestion. خاصي hors sujet انا je réponds très brièvement. كاع les étudiants اللي طالعين troisième année gestion c'est une filière اللي فيها les matières pratiques surtout ce qui est la gestion financière et comptable. اللي كيشوف راسو في لافونيغ بغا يمشي في لي باركور ديال لا فينانس ولا ديال لا كونتابيليتي يدير لا جيستيون. اللي كيشوف راسو في لافونيغ بغا يمشي في باركور ديال ليكونومي سكي ايكونومي انترناسيونال سكي سيونس ايكونوميك سكي سيونس دو ماناجمنت في هاد لي فيليير هادو احسن يدير ايكونومي جيستيون باسكو كيكونوا دي ماتيير اللي كيقراوهم جيستيون بحال ليكونومي انترناسيونال ليكونومي اندستريال. جيسبر كو سي كلير. سي العربي افقين السيد ما كرهناش شي لايف البريباراسيون ماستر سكيل فو ان شاء الله تعالى جو بروندري سا اوسي اون كونت. سي اسماعيل بواسريه اون بارتي ما فهمتهاش سي ميو نحيدها. بارتي ما فهمتيهاش فاش في لا سوتونس ولا في لو رابور. نورمالمون في الرابور داكشي كاع اللي غيكون غتكون فهمتيه. شي حاجه ما فهمتيهاش كي ني با لي ا طون سوجي. شي حاجه لي ا طون سوجي ديجا تو اي سونسي ا لا سافوار. اوكي دونك اللي كانت شي حاجه نون لي ا طون رابور ديجا ديك راه بيان سور خصك تحيدها. شي حاجه في لو رابور وعندها علاقه بلي سوجي خصها تكون في لو رابور الحل هو انك تفهمها او ليو انك تحيدها. الوغ جيسبر ان هاد لي غومارك هادو يكونوا زعما زادوا شي حاجه في داكشي اللي لو سافوار كي فو افيي ديجا. ان شاء الله تعالى جيسبر كو سو باسera bien. دونك جو m'arrête ici ان شاء الله تعالى. très bon courage à vous toutes et tous. الله يسر الامور ودعوا معنا. السلام عليكم ورحمه الله.